أزول فلاكنت، مرحبا يسكنت la vidéo بوساكي. مرحبا بكم البنات الى الفيديو تاع اليوم. دي la vidéo بوساكي ما كتواليم كنتي تخدمها غروم الحوال. في هذا الفيديو كما راكم تشوفوا راح ندير لكم كسره بالحشاوش والبصل وتبعوا la vidéo رايحين تكتشفوا كامل المكونات تاع هذا الكسرة. ايه تفهمت la vidéo المضافات والمساك وذا شهرس نخدم ايوغروماكي. دي تزوارا هي ما كتواليم تنسى une bonne quantité من النعناع. عندنا كمية مليحة تاع النعناع الاخضر، ماذا بكم يكون اخضر، اذا ما عندكمش نعناع اخضر تقدروا تستعملوا اليابس. وعندنا كمية مليحة بين الكزبر والمعدنوس، نسعى داغن une bonne quantité داغن يار المعدنوس اكو الكزبر، يعني الحشيشنين ترى الشربه. نسعى داغن une bonne quantité البصل اكو تيشيرت اكو فلفل دريس يفلفلني ارقاق قرحانه ثلاثي تسواليم ثيهين اكل شوية من الزعتر، bien sûr الملاح وكنت تتسمت الملاح هذا سنانو شيطوح انت السمت. راح نضيفوا لهذا المكونات شوية تاع الشحمه، c'est facultatif، اللي ما يحبوش هذيك الشحمه القديمة، قديمة شوية ماشي بزاف، تاع العيد. حنايا هذيك الشحمه تاع العيد نملحوها ونخبيوها لهذ الاطباق التقليدية، بصح ما تكتروش منها، اللي ما يحبهاش ما يستعملهاش. voilà نيط تسمتني انت مليح ذكواس العيد نتفريت كاكي نخدميت et les plats traditionnels كيوك les plats traditionnels les بركوكس سكسو et cetera. Oui لا نوي كادو تنحمل راه ما تستحمل مارا، surtout ما تقدم كني مليح، ما تقدم كني مليح وتستخدم ثرا مين كوني ذا كيت مازالت شوية طاجضيط، donc normal. voilà ما كتواليم فيه les ingrédients ني تزغفن توتزا نعرف نتكزممت شويط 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 زمرمت تخدمت ال hachoir فين يبغانا تغيولنا اثن تخدم ال hachoir. قلت لكم هذوك المكونات كامل رحيتهم بهذيك الخشبة اللي شفتوها، بصح تقدروا تستعملوا ال hachoir ولا تقطعوا كامل هذه المكونات قطع صغيرة صغيرة. اللي عندها ال hachoir على بالي كامل عندكم ال hachoir، تقدروا تستعملوا ال hachoir. voilà وبهذاك الماء اللي طلق هذوك المكونات سوا مان اني كان يدي فرا امان اني ميد فراناك ميدي فرا الفصل اني الحشاوش اني انخدم انجمع يس او رناقيه. بهذاك الماء راح نلم كامل هذيك العجينة. العجينة عند انا هنا استعملت القمح الطبيعي، دائما حنايا نستعملوا القمح الطبيعي في الكسرة نتاعنا، وانتم تقدروا تستعملوا السميد العادي. ماذا بكم يكون السميد المتوسط يميل للرقيق، ما يكونش خشين بزاف. نيض نخدم غاور نكير ال naturel كون متي زمرمت تخدمت مساعم ثا نكير ال naturel تزمرمت تخدمت اولا moyen يمال ارثرقق. ومن بعد تقسموا العجينة نتاعكم الى كريات كما شفتوا في la vidéo، على حساب الطاجين نتاعكم. نعود تنتخدم مثاكني تقريسين على حساب اسمي على حساب طاجين تنكنت يانا. pour les débutantes تاخير تخدمم تي مشطاح. بالنسبة للمبتدئات من الافضل ديروا قريصات صغار باش يجيكم العمل ساهل. كما راكم تشوفوا اذا الكسرة نتاعي راهي طابت كما راكم تشوفوا. ثاني هما كثوالي نثغروا مني بود نكوني اثنتش الزيت وزمور، راح ناكلوه بالزيت الزيتون، un vrai régal نعطيه un vrai régal الزيت وزمور. Vraiment الا اثيد سيم في وكن ازرمت اشوفتي دقه. اذا كما قلت لكم هذه الكسرة ناكلوها بزيت الزيتون. نتمنى تجربوا هذه الوصفة واكيد راح تعجبكم. تمنيغ اد سيم la recette اكي je suis sûre بلي اكتي تعجب. ماذا نكيني اكو تجا ذي لهنا بالخير ارتيكل النظام ما يبغى ربي.